هلا وغلا. في زاوية ثانية قبل شوي انا صدت واحد كان مستطرب مع اللعب، شاعرنا الجميل هاشم الزبيدي. هلا هلا، الله يحييك. يلا حيا. الله يسلمك. ماجور. الله يسلمك. السلام. الله يعافيك. شو الحال؟ الله يسلمك. خطفناك من الطرب. الله يسلمك. متهيب ما شاء الله تبارك. اي والله منطربين اليوم. الله يوفقك ان شاء الله. الله يحييك ان شاء الله. حضور جميل في الساحة الشعرية يا هاشم. الله يسلمك. تواجد مثري، تواجد ونشط في ال social media. انا سمعت معلومة بس ابي اتاكد منها. تفضل حبيبي. الله يديم فضلك. اجمالي المتابعين الحين او اجمالي المشاهدات تعدت حاجز 1,400,000 مشاهده. صحيح. كيف تشوف الرقم هذا في ظل يعني تواجدك في ساحة ال social media وساحه الشعر؟ والله اشوفها للامانة شيء جميل، وبيض الله وجيههم وما قصروا، واتمنى ان شاء الله انها من زيادة الى زيادة يا رب، ومشكورين للامانة. باذن الواحد الاحد. هاشم، انت ركزت عليه في الفترة الاخيرة، وش السر في تركيزك على ال social media؟ والله ال social media للامانة يوصل الكلمة للمتابعين وللجمهور، وللامانة يعني حبيت فيني رغبة يعني. جميل. اي نعم، وصلناها للجمهور. جميل جميل. وشكرا لهم. الله يسعدك. طبعا عشان ترجع للطرب سريع سريع ودنا يعني تسمعنا بشيء يعني قريب للخاطر، سواء من جديدك او من قديمك، شيء تحبه. الله يسلم حالك ان شاء الله. يقول سلام يا وردة لك ايام وسنين، عشتي على صبر اللقا وانتظاري، يا وردة وسط السحاري تعيشين، يا قو صبرك في الرمال السحاري، يا قو صبرك في الرمال السحاري. الرمال صح لسانك. صح الله بدنك ان شاء الله. وين هالورده الحين، في الرمال الصحاري ولا اي نعت؟ موجودة موجودة في الرمال. طيب تعطينا شيء ثاني بدايتك. ابشر. يقول معادنا الاول ولو قلت غلطان، وما ظن نرجع يا حبيبه حبيبين، يا طالب حبي ترى القلب حيران، هذه بقايا من جروحك من سنين، مهما حلفتي لي ولا غيري انسان، ما عاد اصدق دمعتك يوم تبكين، كذاب ما ترجع من الشوق والهان، يا راحلة من داخل القلب والعين، يا راحلة من داخل القلب والعين. اوه سلامات سلامات. حسين عليك. حضور جميل بالشاعر. الله يسلمك ان شاء الله. يعني متميز ما شاء الله تبارك الله، وننتظر منك الاجمل والاجمل ان شاء الله. ان شاء الله، ومشكور للامانة على هذه الاستضافة. تستاهل. هي سريعة سريعة، لا في جلسه ثانية عشان ولا غريبة عليك ترى الاولى. الله يسلمك. لا هي سريعة فعلا، بس نبغاك تلحق على الطرب واساس انك ان شاء الله تعبر عن مشاعرك في الميدان. ان شاء الله. شكرا جزيلا لك. شكرا جزيلا لك. الله يحفظك. يلا نشوفكم في زاوية ثانية بعد شوي. تحياتي.